السلام عليكم مشاهدين العزاز فين ما كنتو، مرحبا بكم معايا دائما بالمرسيدس. واليوم معنا واحد الضيف. تلاقيتي مع بوله محروقة، وعلاش لا ما تعرفش كيفاش كيبدلوها؟ اول حاجة راك عارف بعدا كيفاش كيفتحوا هذه، راه شحال من واحد ما كيكونش عارف كاع منين يبدا. انا منهم. لا لا لا، ça va، لا. نبداو، يعني نبداو نحلوا هاد الفيسات وداك الشيء، والبوله هي هذه. هانتوما كتشوفوا الخوت، هنايا كنبركو في هاد اللعيبة ياك هكا. والحاجة الثانية هو كنحلوا هاد الفيسات هادو اللي فين كاين الابيض، حيت كاين بزاف د الفيسات بحال هكا. حنا غادي نفتحوا غير هادو اللي فيهم هاد العلامة بيضاء. بسم الله اخويا. خصني نحضي مع الفيسات. صح. والمعلم هو اللي كيشيط الفيسات. لما شيطتي والو ما كاين والو. voilà نقلعو هذاك. نخلي لاصق احسن. ما يتحيدش ياك. صافي صافي راه مزيان. انت كيف ما قلت لك كاع البلاصة اللي فيها العلامة البيضاء راه دايرينو exprès هذا باش ما تحلش شي boulon اخر ديال ال réglage ولا شي حاجة. انا خص الواحد يرد البال، ما تفورسيش، يعني الا ما بغاش تفتح الضوء راه كيتفتح بحال شي باب، الا ما بغاش يتفتح ما تفورسيش، يقدر يكون شي vis مازال مشدود. هذاك صافي راه تحل. كاين عاود ثاني واحد اخر هنا لتحت، شفتو؟ اي. اول مرة كتفتح شي كتبدل الضوء. اول مرة. هانتوما الخوت بغينا نحلو ما بغاش يتحل. علاش؟ حيت كاين واحد اخر هنايا فيه الابيض وما كيبانش داك الابيض ديالو، ولكن الا طلينا من هنايا حتى من هنا ما غاديش يبان لكم. كيبان واحد شوية من هنايا، حتى هاد الفوقاني خصو يتحل، sinon الا جريتي غيتهرس. شتي فين مخبي هذاك؟ هذاك هو الاخر صافي، وديك الساعة غادي يتفتح ان شاء الله. الانسان اللي ما كيكونش عارف غيحماق بعد. بصح ما غاديش تعقلي صافي تفتح. سي دابا تحل هذا الجر هذا بحال شي بابا بشوية، صافي جاي normal. صافي ها انت دابا عندنا l'accès باش هذاك ال boulon اللي قلت لكم هو هذاك، هو هذا اللي مخبي، هو هذا. هذا شنو كدير دابا؟ كتقلع هاد ال frein هذا، كتجرو لهنا صافي، وتحيد هادي صافي، وكدوز direct هذا دابا بحال الطوموبيل عادي. باغا تجبد هذيك الفيشه الكحله. ايه بشوية عليها ماشي مشكل. صافي دابا راه كاين واحد ال frein تما، كتدفع داك السلك الفوق وتدوز هذاك الخيط راه حاصل تما، هذا الخيط حيدو من هنا باش ما يبقاش مبلوكي. voilà صافي دابا جبد هذاك ال boulon وشوف واش محروقة. كتبان محروقة. صافي. هذيك مزيانه جديدة. كبيرة شوية هذه. شوف واش كانت هكاك ولا شوف، شفت العلامة اللي مفتوحة هنايا؟ خصها تكون تما. oui. صافي ودابا كدير داك الفيشه. لا. هو صافي. شد ال frein ورد الفيشه. دابا شنو كنسدو هادي؟ نفس العملية غير هي خاصك تكروشي هادوك الاولين هكاك. دخلهم في بلاصتهم، تسد مزيان. voilà ساهل، ماشي زعما شي حاجة compliquée. صافي تولي ترد هذا عاوتاني. بدا بهذاك. ورينا خويا الطورنوفيس اللي كتخدم به هو هذا. هذا من الاحسن يكون عندك في الكاميون، والطورنوفيس الاخر ها انت بحال هكا، هذا مزيان. بالحق هذا ما يخدملكش باش هذا اللي خدام بالله. اخر واحد هو هذا. صافي ديك الساعة كنوليو نسدو هذاك الباب. وكي قال لها جمع شطايطك. جمع شطايطك، طوموبيلتك. وسمحوا لينا. وسمحوا لينا. دابا غادي رحنا دايرين pause، وبغينا نستغلوا هاد الوقيته هادي باش نبدلوا هاد البوله، ماشي مشكل. وديك الساعة نمشيو نديروا la double ونشدوا الطريق ان شاء الله. ان شاء الله. والجو زوين هذا النهار هذا، الجو غزال مشمش، ومرحبا بكم كاملين الخوت. واحد المشكل اخر ملي كنبغيو نزيدو الريح في الرويضه، هذاك الراس اللي خارج من هاد ال valve هذا ولا شنو هو، هذاك الراس ما كيبقى يخرج الريح ملي كنقلع ال tuyau ديال باش كنزيدو الريح. دابا انا خديتهم وخصني نبدلو، ولكن ما بغيتش نريسكي به هنايا، نفتحو هنايا، ولكن en plus ما كاينش الريح، فهمت؟ خصني نوقف شي بلاصة اللي فيها يعني الريح، داك ال pistolet يكون مجهد باش ما تبقاش محن معاه. صافي خدام مخير. هنا كيف ما كتشوفوا غادي بلو شاعل، وهنايا عاوتاني l'aiguille راه هاود بزاف، والمازوت يقدر يدينا، والرجوع كي خصنا نديرو المازوت. حنا غادي نديرو l'AdBlue، غادي نزيدو شوية ديال المازوت. بسم الله توكلنا على الله. السكوسات يا خويا. انطلق. ها عمر، ملي تكون كتقلب على الخدمة غير عمر على كل شيء، نقول لهم disponible 24 sur 24، حتى تشد الخدمة وتولف وتلقي يديك مزيان، ديك الساعة بدا تختار، ديك الساعة اختار، ديك الساعة soit تخدم النهار soit الليل، داكشي اللي غترتاح فيه انت. حنا وصلنا l'Eurocentre، station راه كاين قدام حدا ال centre routier. طبيعة زوينة هنا اخويا. شنو قلتي؟ طبيعة ربيعة. خويا حنا المغاربة ما نعرف فيما مشينا كاين هذوك. شتي الاوتيل ديال Eurocentre، هنا كاين بزاف ديال الشركات حتى في هاد البلاصة، les dépôts كلشي. الشركة ديال LDO، تقدر تجي لاي بلاصة هنايا، تقدر تجي لاي بلاصة ان شاء الله منين تبدا الخدمة، اي بلاصة تقدر تجي لها. هنا كاين التواسع، يعني ما غاديش تدهش في شي بلاصة ولا راك عارف، ما كاينش داك البلايص مزيرين ولا. centre routier هو هذا، كاين واحد ال côté هنايا gratuit اللي من هنا فابور، وال côté اللي من لهيه بالخلاص. تبارك الله كبير. هنا فين سكت اول مرة جابونا لهنايا، جابونا عند خوتنا باش صافي تولف النهار الاول. صراحة زوينة هاد البلاصة. واسعة. الانسان débutant ما يدهشرش هنايا. لا لا ما تدهشرش، حنا النهار الاول والله الا بدينا هنايا، هنا كيبداو معاك كبر الدورة دير هادي، فهمتي؟ صافي كتبقى حنا ندخلوا لهاد station هذا اللي هنايا، شفت هاد ال plaque، هاد العلامة ديال PL poids lourd، هنا كتزير مزيان اليمين، ولكن تحاول ما تقيش ال pare-chocs ولا شي حاجة، تزير وفي نفس الوقت ترد البال من كل الجهات، شتي؟ كتحضي المرايات هذيك اللي لقدام، اللي في اليمين، اللي في اليسار، كلشي كلشي كتبقى غادي وحاضي المرايات. صافي ملي كتجي هنايا ديك الساعة صافي هنايا، وندخلوا في شي وحده من هادو وصافي. l'AdBlue هو من هنايا، نحاولوا نزيدوا ال réservoir يكون en face ليه. هنايا كنبقاو رادين البال في المراية صافي. هنا اول حاجة شنو كنديروا، كنشوفوا ال kilométrage اللي عندنا، سواء كنصوروا في التليفون، ملي كنهود كيطلب لك ال kilométrage صافي. سير على الله. هذاك ال valve حنا بدلنا له الراس، هانتوما الطورنوفيس ديالو كيف ما كتشوفوا، هذا كيجي هنايا وكتفتح ومن بعد كتبدلو بالاخر. واخا كاين هذيك la pression ديال الريحه خويا حكيم، واخا كاين ديك la pression ديال الريح، معليش ما داش، يعني خصك صافي تولي تسد وصافي، محد راك هنايا ماشي مشكل. ديك الساعه كتبقى غير هنايا وكتزيد حتى توصل ل 9 بار، هما كاتبين لك غير هذاك كيصوت بشويه ما كيتعطل، فهمتي؟ ما تخدمش كاع بيديك، صافي نسيتي الادوات. انت خويا هذا اللي جديد والقديم غادي نقلعوه ونركبو جديد. شتي اللعيبه كيفاش؟ C'est bon، سير على الله. ها شد مزيان الطورنوفيس. ها هاكا زيد دور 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 90 صافي تي صافي خير. هذاك صافي ما خدمش، شفتو؟ هذا واقيلا كيمشي له شي ressort داخل ولا شي حاجه. صافي دابا نديرو ال tuyau ديال الريح. هاكاك سرح ليه، سرح ليه هذا، زيد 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 شويه لهيه لهيه، بارك عليك. هنا بحال هكا، حيت هاد ال tuyau هذا مكوانسي لداخل، يعني ما كاينش، ما كيقربش ليه، داكشي علاش زدنا. طلق دابا نشوف شحال كاين. لا خصنا نزيدو صافي، على الاقل نقدوها بحال اخرى درنا فيها 8.5. كيفاش؟ 8.3 ولا شي حاجه. المهم غير نقدوهم باش ما نضيعوش الوقت. كتشوف هذا ما كيصوتش بزاف. كيف جاتك الخدمه خويا عبد الحكيم؟ صراحه تبارك الله زوينه، خدمه tranquille. هذه هي اسهل خدمه في ال transport، يعني الخدمه ديال ال relais هي اللي كيبداو بها الاخوان، يعني les débutants ولا المهم راه كيبداو حتى بخدمه اخرين، ولكن حتى هذه راها سهله من الخدمات الساهلين هذه، ولا la panne حتى هي سهله. يعني الواحد هذه كيشد بها داك شويه la base، فهمتي؟ كيشد داك كيفاش تشد الطريق، شويه ديال ال mise à quai، كيفاش ك décrocher وت accrocher، هاد الامور تبارك الله. يعني انت راك يعني الحمد لله راك مزيان، فضل الله والله، فضل الله والله. وراه راك شفتي بعينيك، راه شي مرات راه كتشوف شي واحد كيدير شي كيفاش كي accrocher واخا قديم، يعني هضرنا قبيله وداك الشيء راه واخا قديم، راه علاش ما عندوش les techniques، ما تعلم ماشي مزيان، ما مفورميش مزيان. الحمد لله. ودائما كما كنقولوا السلامه هي كل شيء، يعني كنتي عارف الامور ديال السلامه، يعني حاضر راسك منهم صافي، يعني كتكون عارفهم، هذيك هي اهم حاجه. يعني تدخل لدارك يعني سالم وعلى خير وبخير، هذيك هي احسن حاجه. اما الشيء الاخر راه كتبقى غير خدمه. هذا هو اللي كان اخويا عبد الحكيم. وش غادي نقول لكم، هنا كيكمل الفيديو، كان فيديو خفيف ظريف. شكرا بزاف واسمحوا لي على التعطال، كنتعطل عليكم. تبارك الله عليكم، حتى الفيديو الجاي ان شاء الله، مع السلامه.